السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله غادي نكملوا الكور ديالنا فيما يخص الناس ديال لي بولينوم، وهذه آخر فيديو بالنسبة للشابيتر ديال فراكسيون غاسيونيل. الوغ اللي ما شافش الحصة الفايتة لقينا لا فورم جينيرال ديال ديكومبوزيسيون، وقلنا ان في هذه الحصه ان شاء الله غادي نجبدوا القيم ديال الفا 1 الفا 2 اكسيتيرا لي كونفيسيون. يعني الهدف من هذا الكور هذا هو لي ميثود، نشوفوا الطرق كيفاش غادي نجبدوا دوك لي كونفيسيون شي سامبلوم. الو غنشوفوا الطريقه الاولى. قبل ما نقرا الطريقه الاولى نحاول نعطي اكزومبل باش نفهموا من الاحسن ندير اكزومبل باش نفهموا مزيان التيوريم ديالنا. الو عندنا اكزومبل، الا كانت عندنا دونك واحد، هذه هي الفراكسيون راسيونيل، واحد على اكس ناقص واحد عامل على اكس ناقص جوج عامل على اكس زائد ثلاثة. ياك قلنا ان هذه كتساوي الفا 1 على اكس ناقص واحد بلس نسميو هذه الفا 2 على اكس ناقص جوج، وهذه نسميوها الفا 3 على اكس زائد جوج 3. دونك هادشي شرحنا في الحصص الفايتين كيفاش اننا نكتبوا هاد الكتابه. دونك في هاد الحصه ان شاء الله نشوفوا الفا 1 الفا 2 الفا 3. راه قبل هادشي راه كاين ثلاثه د المراحل تقريبا. كاينه المرحله الاولى هي كنشوفوا لا دوغري ديال الفوق واش صغر من الدوغري ديال التحت، صافي. الا كان الدوغري ديال الفوق صغر من الدوغري ديال التحت راه مزيان. كاين العكس كنديروا ديفيزيون اوكليديان مزيان. ثم اشنو كنديروا المرحله الثانيه وهي كنديروا الفاكتوريزاسيون. الفاكتوريزاسيون ديال البولينوم اللي كاينه لتحت هنايا كنردوها فوا لي بولينوم ايريديكتيبل، كيما كنشوفوا اكس ناقص واحد فوا اكس ناقص جوج فوا اكس زائد ثلاثة، راه فونكسيون ايريديكتيبل. المرحله الثالثه وهي اننا كنفرقوهم بحال هكا. الا كان من الدرجه الاولى كيتكتب هكا، الا كان من الدرجه الثانيه فان كنديروا الفا 1 بلس بيتا 1 في اكس. صافي هادشي شرحناه في الحصه الفايته. دابا هاد الحصه كيفاش غادي نجبد انا الفا 1 والفا 2 والفا 3. الا كان عندنا عنصر اليمون سامبل اكس اس واحد هنايا ماشي اكس اس 2، صافي. هذه هي لا ميثود الاولى. لا ميثود الاولى هي سهله، شوف معايا لا تكنيك كيفاش غنجبدها. انا الهدف ديالي اكزومبل نجبد الفا 1. اشنو غادي ندير؟ غادي نضرب كلشي في اكس ناقص واحد باش نلقى الفا 1. يلا تبع معايا. هذه غادي نضربها، ها هي واحد، ها هي اكس ناقص 1 عامل على اكس ناقص 2 عامل على اكس زائد 3. مزيان. شنو قلنا؟ قلنا ان هاد واحد هذا غادي نضربها فاش في اكس ناقص 1. يعني هاد المعادله من هاد الطرف غنضربها في اكس ناقص 1 ومن هاد الطرف غنضربها في اكس ناقص 1. الا ضربنا في اكس ناقص 1 غادي نفرقوها على هادو، يعني تعطينا الفا 1 عامل على اكس ناقص 1 مقسوم على اكس ناقص 1 بلس الفا 2 في اكس ناقص 1 على اكس ناقص جوج بلس الفا 3 فوا اكس ناقص 1 على اكس زائد 3. مزيان. حنا الهدف ديالنا هو نلقاو الفا 1 في هذه العمليه اللي درنا. دونك هذه نختزلوا بها. اشنو غتبقى لنا؟ الفا 1. مزيان. دونك اشنو غادي ندير انايا؟ غادي نحسب بور اكس كتساوي لنا واحد. علاش درت بوغ اكس كتساوي لنا واحد؟ باش نطير على الفا 2 والفا 3. الا درت اكس كتساوي لنا واحد تعطي لنا واحد ناقص واحد تعطيك صفر. غيمشي هادي ويمشي هادي تبقى لنا الفا 1. هادي راه اختزلنا بها صافي مشات، صافي غتبقى لنا الفا 1. مزيان. دونك هنايا شنو قلنا؟ قلنا ان هادي غادي تمشي مع هادي. اشنو غادي يبقى لنا؟ غادي يبقى لنا واحد على اكس ناقص جوج على اكس زائد 3. مزيان. غادي نعوض. قلنا ان اكس باش بواحد، يعني تعطيك واحد ناقص واحد ناقص جوج هي ناقص واحد فوا اش فوا واحد زائد 3 هي 4، يعني 4. اشنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا الفا 1 سي بيان زائد اش. هنا نعوضو بواحد، واحد ناقص واحد هي صفر زائد صفر، حيت نعوض انا اكس بواحد. مزيان. يعني الفا 1 هنايا اشنو لقيناه؟ لقيناه كيساوي ناقص واحد على 4. هذه هي لا تكنيك الاولى، هي هذه، هي ان لاندا اشنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا لا ليميت ديال اكس طونفيغ ا ديال اش؟ ديال اكس ناقص ا فوا اف دو اكس. دونك هذه هي لا تيوري اللي غادي نخدمو. دونك هنايا درنا لها غير البرهان باش تفهموا منين جبناها. شي سامبلومون انايا غادي نكون ضابط الكور ديالي. شي سامبلومون غادي نجي نقول له ان لاندا 1 اللي بغينا نجبدوها وهي كتساوي لنا ليميت ديال اكس طونفيغ اش طونفيغ ا. اش فيك الراسين ديالها شكون هو؟ واحد.
لان حنا بغينا نجبدو الفا 1 كنشوفو الغاسين ديال اكس هو واحد وكنضربو كلشي فاش في اكس ناقص واحد كنضربو لا فونكسيون ديالنا هي هادي فوا 1 سور اكس ناقص واحد على اكس ناقص جوج على اكس زائد 3. مزيان اشنو كنديرو كنختزلو هادي بهادي مزيان عاد كنحسبو لا ليميت اشنو كتساوي لنا غنعوضو اكس باش بواحد واحد ناقص جوج يعني ناقص واحد ناقص واحد في 4 يعني ناقص 4 يعني تساوي لنا واحد على ناقص 4 هي ناقص 4. مزيان ها الفا 1 الفا 2 لا ميم تكنيك ها نتوما الفا 2 كيفاش غنجبدها هي لا ليميت ديال اكس طونفيغ اش لو غاسين ديال لي بولينوم اللي تحتها. شكون هو الغاسين ديال البولينوم اللي تحتها هو جوج ها هو جوج. مزيان فاش غنضربو في اكس ناقص واحد لا في اكس زائد جوج لان حنا بغينا الفا 2 اكس ناقص جوج عفوا اكس ناقص جوج غادي نضربوها فاش في لا فونكسيون اللي عندنا يعني واحد على اكس ناقص واحد عامل على اكس ناقص جوج عامل على اكس زائد 3. مزيان دونك هادي غتمشي مع هادي دونك غتبقى لنا دابا نحسبوا لا ليميت اكس بجوج جوج ناقص واحد يعني ناقص واحد ناقص واحد ناقص جوج وي جوج ناقص واحد يعني واحد عفوا واحد ياك جوج زائد 3 هي 5 5 في واحد يعني واحد هي 5 هي واحد على 5 سي تري بيان. الوغ لا ميم شوز نجبدو الفا 3 الفا 3 لا ميم نفس لا ميثود هي هي لا ميثود ديالنا لا ليميت ديال اكس طونفيغ اش بغينا نجبدو هادي يعني اكس البولينوم هذا هو البولينوم اكس زائد 3 لو غاسين ديالو هو ناقص 3 يعني نعوضو بناقص 3 ديال اش غنضربو كلشي في اكس زائد 3 غنضربوها فاش في واحد مقسومة على اكس ناقص واحد على اكس ناقص جوج على اكس زائد 3. مزيان الوغ هنايا اكس زائد 3 تمشي مع اكس زائد 3 دونك غنعوضو اكس بناقص 3 ها هي ناقص 3 مع ناقص واحد يعني تعطيك ناقص 4 ياك فوا ناقص 3 شنو قلنا وي ناقص 3 مع ناقص جوج يعني ناقص 3 ناقص 5 ناقص 5 فوا ناقص 4 يعني 20 يعني هادي تساوي لنا 21 سي تري بيان. دونك حنا جبدنا الفا 1 الفا 2 الفا 3 باستخدام التيوريم الاولى صافي ها هي التيوريم الاولى دونك هادي راه هي هادي دونك كنحسبوا الايماج سي سامبلومون صافي مزيان. الوغ دابا نشوفوا لا ميثود الثانيه في التيوريم الاولى وهو انها كنجبدوها بالاشتقاق يعني اننا كنشتقوا لتحت وكنحسبوا ولكن تبع معايا التيوريم صالحه لاش الاكبر دوغري اكزومبل نعطيو اكزومبل باش تفهموا يعني هنايا نعطي واحد الاكزومبل بسيط باش تفهموا كيفاش نخدموا هادي. الوغ الا كان اكزومبل عندك اكس عامل دونك نحطو هاد النتائج هنايا دونك كيبان لكم هاد تحت هذا وي نحطو قلنا ان الفا 1 ساوات لنا ناقص واحد على 4 الفا 2 ساوات لنا واحد على 5 اي الفا 3 كتساوي لنا واحد على 20 صافي باش نتاكدوا واش لي ميثود الاخرين غادي يعطيونا نفس النتيجه. الوغ نمحيو دابا الشير باش يكفينا البلاصه. الوغ شوف معايا حنا قلنا اكس زائد هادي اكس زائد 3 مزيان باش هاد التيوريم نضبطها مزيان. الا كان عندك اكزومبل لان شحال من واحد كيضبط هاد التيوريم ولكن كيخدمها في كلشي ما كتخدمش كلشي اكزومبل اكس عامل على اكس ناقص جوج أس 2 اكزومبل صافي. الا بغينا نديرو له فراكسيون دونك هادي راه بولينوم ايريديكتيبل يعني هادي تكتب على شكل الفا 1 على اكس ناقص جوج بلس الفا 2 على اكس ناقص جوج او كاري. مزيان دونك عندك اكس ناقص جوج اكس نفس العنصر دونك هاد الطريقه اش نقدروا نجبدوا بها غير هاد الفا 2 ما نقدروش نجبدوا بها الفا 1 نقدروا نجبدوا بها الفا 2 اللي عندها الدوغري كبير او كاري. علاش؟ لان حنا وريناكم لا تكنيك باش نجبدوا الفا 2 شنو كنا كنديروا الفا 2 كنضربوا كلشي فاش كنضربوا كلشي في اكس ناقص جوج لكل اس 2 في داك التحتاني يعني هذا ضربناه في اكس ناقص جوج هذا نضربوه في اكس ناقص جوج اس 2 هذا نضربوه في اكس ناقص جوج اس 2 اكسيتيرا هذا كنختزلو بهذا دونك هذا نختزلو بهذا غادي يبقى لنا اكس ناقص جوج هنايا غنعوض هنايا بجوج غتمشي هذا صفر تبقى لنا الفا 1. ولكن الا زيد نفس لا تكنيك وضربت كلشي دونك الهدف ديالي هو نلقى الفا 1 وضربت كلشي في اكس ناقص جوج هي غادي ندير اكس ناقص جوج هنا راه كاري مشات ولكن حيت نعوض انا باكس بجوج غتعطيك جوج ناقص جوج صفر واحد
دونك الفا دو على صفر، دونك هادي مكايناش في المات. دونك يعني ان هاد لا ميثود هادي خدامه بالنسبه للدوغري الكبير، يعني لا دوغري الكبير مزيان. يعني كما قلنا في هاد ليكزومبل اكس على اكس ناقص جوج ياك او كاري كتساوي لنا، كاينه واحد التيوري اش كتقولك، دونك نكتبوها بعدا الفا 1 على اكس ناقص جوج اس 2 زائد الفا 2 مقسومه على اكس ناقص جوج اس 2. دونك هذه اس واحد وهذه اس 2 مزيان. قلنا الفا 2 نقدروا نجبدوها، باش نجبدوها باستعمال لا تيوريم اللي قلنا ليميت ديال اكس طون فيغ لاش جوج ديال اش ديال اكس ناقص جوج اس 2. فاش في لا فونكسيون ديالنا اكس عامل على اكس ناقص جوج اس 2. دونك هادي تمشي مع هادي تبقى لنا اكس نعوضوها بجوج، دونك كتعطينا جوج. دونك الفا 2 حنا لقيناها جوج مزيان، سي تري بيان. الفا 1 نقدروا نلقاوها هنا سي سامبلومون انا نعوض اكس بالصفر صافي غنلقاو الفا 2. صافي نعوض انا اكس باي حاجه غادي نلقاو الفا 2. صافي نقولوا بور اكس ايكال زيرو، يعني هادي تعطينا زيرو، ها هي زيرو كتساوي لنا الفا 1 على زيرو يعني ناقص جوج زائد زيرو هنا يعني جوج على ربعة مزيان. دونك هنا جوج على ربعة هي واحد على جوج مزيان. دونك هادي نجيبوها لهنا تعطيك الفا 1 على جوج، لكن الناقصة تولي زائد هي واحد على جوج مزيان. هاد جوج نجيبوها لهنايا يعني ان الفا 1 تساوي لنا واحد. دونك كاينه هاد لا تكنيك ديال اننا كنعوض لان عندي مجهول واحد صافي، حيت يكون عندي مجهول واحد نقدر نعوض ما كاينش المشكل. كاينه واحد لا تكنيك اخرى شنو كتقول، تبع معايا، كتقولك انه الا كان اكزومبل اف، نحط انا بحال هكا نحطو الكور، الا كان اف كيساوي لنا ا على اكس ناقص ا زائد بي على اكس ناقص ا اس 2، يعني بحال هاد ليكزومبل اللي شفنا دابا، فان ا بغينا نجبدوها نقدروا نخدموا واحد التيوريم، يعني انها لا ليميت ديال اش ديال اكس طون فيغ ا، ولكن ديال اش ديال اف فوا اش فوا اكس ناقص ا او كاري بريم، يعني نديرو الاشتقاق صافي، نديرو الاشتقاق نطيرو عليها وداكشي عندنا نديرو الاشتقاق عاد نحسبو لا ليميت بريم. يعني اكزومبل حنا قلنا هي هادي، دونك اشنو غادي نديرو، غادي دونك نضربو في اكس اشنو قلنا، دونك حنا بغينا نجبدو الفا 1 يعني هي الليميت نتاع اكس طون فيغ ا، شكون هي ا وهي جوج مزيان، ديال اكس ناقص جوج اس 2 فاش في اف، ها هي في اكس على اكس ناقص جوج اس 2 ولكن بريم الاشتقاق، يعني شحال غادي يعطينا هنايا، هادي غادي تمشي هادي تبقى لنا اكس، الاشتقاق ديال اكس هو واحد يعني واحد، يعني الفا 1 ايكال واحد. سي تخي بيان. كاين هاد لا تكنيك هادي مزيان. كاين بزاف ديال لي ميثود، دونك كاين ميثود باستخدام لا ديفيزيون اوكليديان، كرواسونت باستخدام شونجمون دو فاريابل او ديفيزيون اوكليديان ديكرواسونت اكرواسونت اكسيتيرا. دونك حنا غادي نخدمو اغلبيه نخدمو تقريبا واحد 5 لي ميثود، راه كاين اكثر من 5 صافي مزيان. الوغ نشوفو دابا لا ميثود الثانيه وهي ديال الاشتقاق. اشنو كنديرو، سي سامبلومون كنشدو لا فونكسيون ديالنا هادي، ولكن هنايا تبع معايا من الدرجه الاولى سامبل، يعني غادي نشدو لها نديرو لها الاشتقاق مزيان. غندير لهاد الاشتقاق يعني اكس ناقص واحد عامل، غنحاول انني ننشر اكس في اكس يعني اكس اس 2 اكس في هذا زائد 3 اكس ناقص جوج في هذا يعني ناقص جوج اكس ناقص جوج في هذا يعني ناقص ستة مزيان. دونك انا دابا غير نشرت ما درتش حتى حاجه، دونك عاوتاني اكس غنشروها تعطينا اكس اس 3 اكس في هذا يعني زائد 3 اكس اس 2 اكس في هذا يعني ناقص جوج اكس اس 2 اكس في 6 يعني ناقص 6 اكس مزيان، ناقص واحد في هادشي يعني ناقص اكس اس 2 ناقص 3 اكس زائد جوج اكس زائد 6 مزيان. دونك عندك اكس اس 3 مزيان. دونك عندك هادي مع هادي تمشي مع هادي مزيان، عندك الناقص مع الناقص مع هادي مشات، دونك بقى لنا جوج ستة نقسو منا ثلاثة يعني ناقص واحد، ناقص واحد معايا ناقص 7 زائد 6 مزيان. دونك حنايا اشنو درنا، نشرنا هادي دونك هادي راه هي
هي 1 على إكس أس 3 ناقص 7 إكس زائد 6. مزيان. ألوغ شنو كتقول التيوري؟ ماشي سامبلومون نحسبو الاشتقاق ديال هذا، يعني والاشتقاق دونك هي 1 على، دونك هنا واحد راه واحد، دونك باش معوضتي الايماج ديال اي عنصر راه واحد هنا كونستونت، ما عندكش اكس باش تعوض. غنحسبوا الاشتقاق ديال هذا. الاشتقاق ديال هذا هو بخي هو 3 اكس اس 2 ناقص 7. صافي مزيان، ها هو الاشتقاق. دونك حنايا حسبنا الاشتقاق، دابا نجبدو بين نجبدو الفا 1 سهله، هي الفا 1 فانها كتساوي لنا الايماج ديال اف دو واحد، يعني كنشوفو فاش كينعرف لينا البولينوم اللي تحت الفا 1 في واحد. مزيان، يعني غنعوضوها بواحد، يعني راه واحد ما كاينش هنا، ما عندناش شي بولينوم. والتحت هادي غنعوضوها بواحد، واحد أس 3 وكاري واحد في 3 3 3 ناقص هادي يعني ناقص 4. مزيان. لا ميم شوز الفا 2 شنو كتساوي لنا؟ الفا 2 فاش كتنعاد في جوج، يعني غادي نعوضو بي دو جوج ياك في كيو بريم دو جوج. مزيان. بي دو جوج عندنا راه واحد هنايا، واحد يعني راه كونستونت واحد، ما كاين ما نعوضو هنايا. صافي، يعني بحال هكا عطيك اف دو اكس كتساوي 5، واخا تعوض اكس باش ما عوضت راه كونستونت تبقى 5 5. داكشي عطينا هنا، عطينا كيساوي واحد راه تبقى ديما كتساوي واحد. صافي. دونك هنايا غنحسبوا الاشتقاق ونعوضوا بجوج. حسبنا الاشتقاق ها هو، نعوضوا بجوج أس جوج يعني 4. 4 في 3، 4 في 3 12، 12 ناقص 7 5. مزيان، يعني الفا 2 كتساوي 1 على 5. دونك غنمشيو دابا الفا 3 نفس التكنيك واحد. الفا 3 عندك هنا كتعرف ناقص 3، غنجي نعوض هنايا ناقص 3 او كاري 9. 9 في 3 27، 27 ناقص 7 20. سي بيان. دونك هذه هي لا تكنيك الثانيه كما كتشوفوا باستخدام الاشتقاق. دونك رانا خدمت على هذا ليكزومبل. كل تكنيك راه كتكون سهله في هذاك. دونك هذه تقدر تكون سهله في واحد التمرين، هذه تقدر تكون سهله في واحد التمرين على حسب التمرين كي داير. صافي، على حسب ليكزيرسيس كي داير. مزيان. الوغ ها الفا 1 1 على ناقص 4 كما لقينا، الفا 2 1 على 5، الفا 3 1 على 20. سي سامبلومون. دونك هذه هي لا تكنيك الجوجه. مزيان. نشوفوا دابا تكنيك اخرى. هاد نشوفوا التيوريم الثانيه شنو كتقول. كتقول سوا تبع معايا. الوغ التيوريم الثانيه سوا زد ابارتيان ا سي ان نومبر كومبلكس نون ريال. الوغ بور توت ا و بي و سي و دي ابارتيان ا ار، فانه لقينا ا زد زائد بي كيساوي لنا سي زد زائد بي، فان ا اللي مضروبه في زد ها هي و سي اللي مضروبه في زد راه كيتساواو، و بي و دي كيتساواو. نقدروا نديروها هنايا بحال هاد التيوريم، غير هنايا بلاصه اكس بلاصه زد نعتبروها عنصر اكس، يعني اش. نقدروا نديروا تيوريم اخرى باستخدام هاد التيوريم هادي بحال هانيس. دابا الا كان عندك اكس او كاري ا في اكس او كاري زائد بي في اكس زائد سي اكزومبل، فانها كتساوي لنا نسميو هذه ا بريم في اكس او كاري زائد بي بريم في اكس زائد سي بريم. هذا اش كيعني؟ كيعني ان ا كتساوي ا بريم و بي كتساوي بي بريم و سي كتساوي سي بريم. متفق معايا صافي؟ لان هذه مضروبه في اكس اس 2 بحال هكا. سي سامبلومون نقدروا نديروها هنايا، هاد لا تيوري نديروها هنايا. تبع معايا اشنو غادي ندير؟ غنحاول انني هادي نحاول انني نوحد المقام نردها بحال هكا ونشوف شحال غتعطينا. تبع معايا. الوغ غنجيو لهنايا. الوغ الهدف ديالنا هو نوحدو المقام، يعني غادي تولي عندنا اكس ناقص واحد عامل على اكس ناقص جوج عامل على اكس زائد 3. دونك هادي تكنيك اخرى. دونك غادي نوحدو المقام. هادي كانت فيها اكس ناقص واحد ضربناها في هادي، دونك غنجيبو الفا 1 غنضربوها في اكس ناقص جوج على اكس زائد 3. راه ما كندير والو دابا، هي توحيد المقام بلوس الفا 2 فاش كانت مضروبه كنضربوها في اكس ناقص هذا، يعني ضربناها في هاد جوج، يعني اكس ناقص واحد عامل على اكس زائد 3. دونك الفا 3 لا ميم شوز فاش ضربناها دونك ضربناها في اكس ناقص واحد عامل على اكس ناقص جوج. دونك اشنو غادي ندير؟ نشد هادي غادي نشرها ونحسبها. دونك هادي نحاول انني نشوفوا حساب. يلا سير معايا. اكس ناقص جوج عامل على اكس زائد 3 شحال كتساوي؟ يلا سير. هادي في هادي اكس اس 2، هادي في هادي زائد 3 اكس
ناقص هادي يعني ناقص جوج إكس ناقص في هادي يعني ناقص ستة. مزيان. دونك هادي كتساوي إكس أس اثنان زائد إكس ناقص ستة. مزيان. دونك احنا حسبنا الضرب الأول. نشوفو هاد الجوجة هادي شحال تعطينا. إكس ناقص واحد عامل إلى إكس زائد تلاتة. ألوغ إكس في إكس يعني إكس أس اثنان، إكس في هادا يعني تلاتة إكس، ناقص واحد في هادي يعني ناقص إكس، ناقص واحد يعني ناقص تلاتة. دونك شحال تساوي لنا إكس أس اثنان زائد جوج إكس ناقص تلاتة. دونك نشوفو لا ديغنييغ وهي إكس ناقص واحد فوا إكس ناقص جوج كتساوي لنا إكس في إكس إكس أس اثنان، إكس في هادي يعني ناقص جوج إكس، واحد في هادي يعني ناقص إكس، ناقص في هادي يعني زائد جوج. مزيان. دونك هادي كتساوي لنا إكس أس اثنان هادي مع هادي يعني ناقص تلاتة إكس زائد جوج. سي تخي بيان. دونك هنا نقدر نروبلاسي أنا هادو باش بالنتائج اللي لقينا. دونك اشنو لقينا هنا؟ لقينا إكس أس اثنان زائد إكس ناقص ستة. مزيان. ألوغ ألفا دو فاش مضروبة؟ مضروبة في إكس أس اثنان زائد جوج إكس ناقص تلاتة. دونك ألفا تخوا فاش مضروبة؟ ألفا تخوا مضروبة في إكس أو كاري ناقص تلاتة إكس زائد جوج. مزيان. ألوغ غنمحيو هادشي. دونك دابا غادي نشرو. دونك هادي اشنو كتساوي لنا؟ ألوغ غنشروها. غتعطينا ألفا أن في إكس يعني ألفا أن في إكس أس اثنان زائد ألفا أن في إكس ألفا أن في إكس ناقص ستة إكس صافي زائد ألفا دو في إكس أس اثنان زائد ألفا دو في جوج إكس زائد ناقص تلاتة في ألفا دو. مزيان. دونك نحيدو هادي. حنا الهدف ديالنا هو هاد الفوق. مزيان. دابا نشرنا. دابا نشوفو عاوتاني زائد ألفا تخوا فوا إكس أو كاري ناقص تلاتة ألفا تخوا فوا إكس زائد جوج ألفا تخوا. دونك اشنو كيساوي هادشي؟ هادشي شنو كيساوي؟ كيساوي واحد. صافي. علاش كيساوي واحد؟ ركز معايا. حنا شكون هذا اللي الفوق؟ حنا وحدنا المقام. حنا وحدناه يعني هذا هو هذا. دونك هذا الفوقاني هو كيساوي لنا واحد. دونك هذا كيساوي واحد. دونك اش كيعني هادي نقدر نجبدو منها واحد النظمه. شكون هاد النظمه؟ شوف هاد النظمه هادي يعني صحاب هاد واحد هذا نقدروا نكتبوه على شكل اش؟ نقدروا نكتبوه على شكل صفر في إكس أس اثنان زائد صفر في إكس زائد صفر زائد واحد. صافي. هادي راه كتساوي لنا واحد. صافي. مزيان. يعني صفر اللي مضروب في إكس أس اثنان راه كيساوي لنا صفر. يعني أن صفر اش كيساوي لنا؟ اللي مضروبين في إكس أس اثنان. غنشوفو شكون اللي مضروب في إكس أس اثنان هنايا. عندك هادي ها واحد ها جوج واش آخر وها تلاتة. يعني اش؟ يعني أنه ألفا أن ها هي ألفا أن بلوس ألفا دو بلوس ألفا تخوا. مزيان. غنمشيو دابا صحاب الإكس. نفس التكنيك. ها هي صحاب إكس. هنايا شنو درنا؟ صافي باش نعرفو شنو كنديرو. هادي ألفا في هادي يعني هادي ألفا في أن. هادي راه ألفا ماشي إكس. دونك ألفا أن. مزيان. دابا نمشيو صحاب الإكس يعني تعطينا ألفا أن ها هي ياك. وها ألفا دو في جوج ألفا دو هي هادي. مزيان تأكدو. ألفا تخوا في ناقص تلاتة هي هادي. وي. دونك هاد تلاتة سي تخي بيان. دونك تعطينا ليكواسيون الثالثة. يعني نورمالمون عندنا ثلاثة المجاهيل. دونك خاص ثلاثة د الإيكواسيون باش نلقاو. صافي. ثلاثة د المعادلات. دونك هادي كتساوي لنا صفر اللي مضروبة في إكس راه كتساوي صفر. يعني شنو تعطينا هنايا؟ ألفا أن زائد جوج ألفا دو ناقص تلاتة ألفا تخوا. متفق معاك كيساوي لنا صفر. الاخرين اللي ما فيهمش اكس راه كيساوي لنا واحد ماشي صفر. كيساوي لنا واحد. اللي ما فيهش اكس هي ناقص ستة ألفا أن مزيان ناقص تلاتة ألفا دو أو زائد جوج ألفا تخوا. دونك عندنا ثلاثة د ليكواسيون غادي نخدموهم باش نقدروا نجبدوا مجاهيل. دونك التكنيك اللي غادي نخدم هنايا هو غادي نجبد جوج مجاهيل بدلاله مجهول واحد ونعوضو في ايكواسيون وحده. دونك نخدم انا بهاد جوج
هاد جوج معادلات. دونك اشنو كنلاحظوا انه الفا ان نقدروا نعوضوه بهاد النتيجه ياك. دونك اشنو كنلاحظوا هادي ايكواسيون 1 وهادي ايكواسيون 2 وهادي ايكواسيون 3. مزيان، غندير ايكواسيون 1 ناقص ايكواسيون 3. ايكواسيون 1 ناقص ايكواسيون 2 ماشي 3. اشنو غتعطينا؟ هادي ناقص هادي، صفر ناقص صفر صفر كتساوي لنا هادي ناقص هادي. الواحد ناقص هذا مشى، دونك جوج ناقص هذا يعني تعطيك ناقص الفا 2. هذا ناقص هذا يعني زائد 4 الفا 3. سي بيان. شنو درنا؟ هادي ناقص هادي، هادي ناقص هادي صفر، هادي ناقص هادي ناقص الفا 2، هادي ناقص هادي ناقص مع الزائد يعني زائد. دونك كتعطيك وي سي تري بيان. سي بيان. دونك حنا جبدنا الفا 2 بلس الفا 3. سي تري بيان. دونك غادي نحاول انني نكمل. دونك هذا كيعني اش؟ كيعني ان الفا 2 شحال كتساوي لنا؟ كتساوي لنا 4 الفا 3. صافي الفا 2 كتساوي لنا 4 في الفا 3. الوغ نمحيو هادشي الفوق باش يكفينا بارتي البلاصه. الوغ شوف معايا اشنو لقينا دابا. لقينا الفا 2 بداله الفا 3. دابا الهدف ديالنا نلقاو الفا 1 بداله الفا 3. مزيان، نقدروا نروبلاسيو في ليكواسيون 2. هانت ليكواسيون 2 شي سامبلومون اشنو تعطينا؟ دونك الفا 2 غنعوضها ب4، دونك تعطينا الفا 1 ها هي ياك، زائد جوج الفا 2 زائد جوج الفا 2 غنروبلاسيوها ب4 يعني في 4 الفا 3. مزيان. ناقص 3 الفا 3. مزيان. اشنو كيساوي هادشي؟ قلنا كيساوي الزيرو. الوغ جوج في 4 يعني 8. مزيان. 8 نقسم منها 3 هي 5 يعني 5 يعني 5 الفا 3. مزيان، يعني ان الفا 1 كتساوي ناقص 5. دونك هنايا الفا 1 كتساوي لنا ناقص 5 الفا 3. سي تري بيان. اي اشنو قلنا ان الفا 2 شحال كتساوي لنا؟ كتساوي لنا 4 الفا 3. مزيان. دونك نجي ليكواسيون الاخرى وهي الثالثه وغادي نعوض وغادي نلقى الفا 3 شحال كتساوي. الوغ ناقص ها هي ناقص الفا 2. الفا 2 شكون هي هادي؟ يعني ناقص 4 الفا 3. مزيان. زائد 4 الفا 3. نخليوها 4 الفا 3 ما عندناش المشكل. لا فاش مشيت انا؟ مشيت لهادي هي ايكواسيون 3 عفوا هي ليكواسيون 3. عندنا واحد شنو كيساوي لنا؟ كيساوي ناقص 6 فوا الفا 1. الفا 1 هي ناقص 5 الفا 3 ناقص 3 الفا 2. شكون هي الفا 2؟ هي 4 الفا 3. مزيان. زائد جوج الفا 3. هادشي دابا عندنا مجهول واحد سي سامبلومون نقدروا نلقاو يعني واحد شنو كيساوي لنا. الوغ 6 في 5 شحال؟ 30 ياك، يعني 30 الفا 3. مزيان. 3 في هذا يعني تناقص 12 الفا 3 زائد جوج الفا 3. مزيان. جوج مع هادي دونك كتعطينا 10. كتعطينا 10 ناقص 10 ناقص 10 مع 30 يعني 20. يعني 20. سي تري بيان. الهدف ديالنا هو الفا 3. دونك الفا 3 فإنها كتساوي لنا 1 على 20. سي تري بيان. واش داكشي لقيناه هي الفا 3 كتساوي 1 على 20 بهاد لا تكنيك صافي. دونك الفا 3 لقيناها هي الفا 2 ها هي الفا 1 نقدروا نجبدوها. الفا 1 اش كتساوي لنا؟ ناقص 5 في الفا 3. الفا 3 راه لقيناها 1 على 20. مزيان. دونك هادي شحال تساوي لنا؟ تساوي لنا ناقص 1 على 4. متفق معايا؟ لان 5 في 4 تعطينا 20 اختزلنا بين وعطينا 1 على 4. سي بيان. الوغ لا ديغنيير وهي الفا 2 شحال كتساوي؟ قلنا كتساوي 4 الفا 3 اللي لقيناها يعني فوا 1 على 20. سي بيان. حنا كنعرفوا ان 5 في 4 كتساوي 20 يعني 4 مشات مع 4 بقى لنا 1 على 5.
دونك داكشي لقينا انت 1 على 5 ناقص 1 على 4، دونك هذه الو 21. واخا انها طويله في هاد لا ميثود، راه كاين بعض لي زيكزيرسيس اللي كيبزو عليك انك تخدم هاد التيوريم هادي. صافي، دونك ركز معايا، انا غير باش نشرح لك التيوريم كي كتخدم، خدمتك في اكزومبل واحد، ولكن راه ما كاينش هاد التيوريم سهله، هاد التيوريم طويلات، لا، على حساب لي زيكزيرسيس. ركز معايا، على حساب لي زيكزيرسيس كتخدم التيوريم اللي سهله ولا تخدم بها مزيان. الوغ نمحيو هادو. دونك نتمنى انكم فهمتوا لا تكنيك كيفاش تيوريم 1 et تيوريم 2. دونك تيوريم 1 و تيوريم 2 ساليناهم. دابا نشوفوا تيوريم 3 وهي بير اي امبير. ركز معايا. الوغ دابا نشوفوا لا تيوريم 3. لا تيوريم 3 فوقاش كنخدموها؟ الا كانت عندنا الفراكسيون غاسيونيل مالها كانت بير ولا امبير، عاد كنخدموا هاد التيوريم هادي، هاد لا ميثود. صافي، هاد لا ميثود الهدف ديالها هو اش؟ هو كيكون عندنا اكزومبل الفا 1 والفا 2 والفا 3 والفا 4. اكزومبل عندنا 4 ديال المجاهيل، هي كتلخصهم لنا جوج مجاهيل، يعني كتقول كي لقيتي هاد جوج صافي راه الاخرين غتلقاهم. صافي، دونك يعني انها كتبسط لينا الحلول، يعني بلاصه ما نقلبوا على 4 كنوليو نقلبوا على جوج. مزيان. الوغ تبع معايا، نعطيو اكزومبل باش نفهموا. يعني عندنا واحد الفراكسيون راسيونيل اف دو اكس، فانها كتساوي لنا 4 اكس اس 3 مقسومه على اكس اس 2 ناقص 1 لكل او كاري. سي تري بيان. الوغ اول حاجه نشوفوا هذه واش بير ولا امبير. عاد نشوفوا واش نخدموا هذه اف دو موان اكس. الا ما كانت لا بير لا امبير ما كنخدموش هاد التيوريم. كتساوي لنا ناقص 4 اكس اس 3 لانه اس 3 الناقص يخرج. هادي او كاري الناقص مع الاو كاري يعني كيمشي للناقص، يعني تبقى لنا اكس او كاري ناقص 1 او كاري. دونك هادي تعطينا ناقص اف دو اكس. يعني اش؟ يعني هادي سي امبير، اف اي امبير. مزيان، بما انها امبير دونك غنخدموا لا تيوريم سويفون الجوجه. مزيان. الوغ قبل بعدا ما نخدموا لا تيوريم هادي نكتبوها على شكل، نديرو نكتبوها على شكل لي بولينوم اي ريدكسيبل. صافي، الوغ لان هادي ريدكسيبل دونك هادي نديرو لها او كاري ونديرو متطابقه عامه. دونك تعطينا اكس ناقص 1 عامل على اكس زائد 1 لكل او كاري. دونك هاد او كاري نقدروا نفرقوها، يعني نجيبو او كاري هنا و كاري هنا. سي بيان 4 اكس اس 3. دونك لا فونكسيون ديالنا اف دو اكس تكتب على شكل الفا 1 على اكس ناقص 1 زائد الفا 2 على اكس ناقص 1 أس 2 زائد الفا 3 على اكس زائد، اللي ما فهمش هادشي راه شرحنا في الحصه الفايته، زائد الفا 4 على اكس زائد 1 او كاري. مزيان. الوغ اش كتقولك التيوريم؟ تبع معايا، سهله. كتقولك انه عندنا واحد ما يسمى بلا بارتي برينسيبال دو اف اسوسيي ا 1. يعني لا بارتي برينسيبال دو اف اسوسيي ا 1 هنايا هما هاد جوج، هذه هي لا بارتي برينسيبال اسوسيي ا 1. مزيان. دونك كتكتب على هاد الشكل هذا، يعني كتكتب على شكل اكس ناقص ا، اكس ناقص ا او كاري اكسيتيرا. هنا اكس ناقص 1، اكس ناقص 1 او كاري. صافي حبسنا هنايا. مزيان. دونك تبع معايا، الا كانت اف بير فانه موان ا حتى هو غاسين ديال لا فونكسيون يعني بي. يعني الا كانت عندنا اف كتساوي لنا ا على بي، الا كانت اف بير ولا اف امبير وعندهم غاسين ا غاسين دو بي، راه حتى موان ا راه غاسين دو بي. صافي، راه حتى موان ا راه غاسين دو بي، وهادشي اللي كنشوفوه هنايا. دونك عندنا واحد هنا راه غاسين، واحد غاسين، يعني حتى موان ا راه غاسين، هو موان ا الا عوضنا هنا راه غاسين. دونك هذه هي الفكره. صافي، يعني هنايا عندنا واحد غاسين، راه ناقص ا راه غاسين. ها هي ناقص ا، الا كان عندنا ا غاسين راه حتى ناقص ا غاسين. مزيان. الوغ تبع معايا، يعني انها ناقص ا غاسين، يعني اش؟ يعني ان الا لقيتي الكتابه هذه، ها هي الفا 1 الفا 2 اكس ناقص ا اكس ناقص ا او كاري، هي هذه. صافي، الا كانت اف امبير فانه هذه نقدروا هاد ا راه هي ا، وهاد اف دو 2 هي اف دو 2. صافي، غتكتب على هذا الشكل هذه ديال اكس زائد ا، يعني ها هي اكس زائد 1 اكس زائد 1 او كاري. يعني اش؟ يعني هذه راه الفا 4. يعني اش؟ يعني اش كيقولك هنايا؟ كيقولك هنايا الا كانت هذه امبير باش كتبدا بلس، يعني هذه تبدا لنا بلس باش كتبدا ا 1. هذه هي ا 1. دونك هذه
يعني أن ألفا 3 هي ألفا 1. اي الجوجة شكون اللي تابعها؟ الناقص، يعني أن ناقص ألفا 2 في الرها ناقص ألفا 2 فإنها كتساوي لنا ألفا 4. ألوغ سي تري بيان. هادي إلا كانت بيغ صافي، إلا كانت ان بيغ كتقول لك هكا نتصوروا. دونك انت تصور ان هادي ان بيغ، غير حنا نقولوا انها بيغ، عفوا نفترضوا انها بيغ غير باش نفهموا الدرس. الا كانت هادي بيغ، دونك الا كانت هادي بيغ يعني باش بادين ها هي هادي، يعني انا ناقص الفا 3 هي الفا 1 صافي. وعندك عاد الزائد وزائد زائد الفا 4 هي الفا 2. فهمتوا الفرق ما بين هادي بيغ وهادي ان بيغ صافي. دونك التيوريم ديالنا راه باينه. دونك دابا راه بسيطه، دابا بلاصه انني ما نلقى الفا 1 والفا 2 والفا 4 كنقلب على جوج. دونك الاخرين انا بلا ما نقلب عليهم. دونك يعني اشنو؟ دونك غنكتبوا هنايا اون ا، كنكتبوا البروف هكا اون ا اف اي ان بيغ هذا اش كيعني؟ كيعني ان الفا 3 نقدروا نروبلاسيوها باش ان بيغ باش كيبدا بالبلوس، يعني نروبلاسيوها بالفا 1 اي الفا 4 نقدروا نروبلاسيو الفا 4 بالجوجه، يعني ناقص الفا 2، يعني نقدروا نروبلاسيوها بناقص الفا 2. سي تري بيان. دونك هاد الفونكسيون ديالنا اف دو اكس غتولي بحال هاد الكتابه هادي الفا 1 على اكس ناقص 1 زائد الفا 2 على اكس ناقص 1 او كاري زائد الفا 1 على اكس زائد 1 لان الفا 1 كتساوي لنا الفا 3 وناقص الفا 2 على اكس زائد 1 او كاري. سي تري بيان. كما كتلاحظ انه حنا بقاو عندنا دابا جوج مجاهيل. دابا نجبدوهم باللي تكنيك اللي كعارفين. دونك هنا نقدروا نجبدوا الفا 2 اكبر او باستخدام هاد التيوريم هادي. دونك الفا 2 اون ديريكتومون اشنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا ليميت ديال اش؟ ديال اكس ناقص 1 او كاري فوا اش فوا لا فونكسيون اف دو اكس، ياك؟ حيث اكس كيمشي لاش الواحد. مزيان. دونك هادي اذا ضربنا هنا شحال غتبقى لنا؟ غتبقى لنا 4 اكس اس 2 غتمشي اكس ناقص 1 او كاري مع هادي تبقى لنا اكس زائد 1 اس 2. قلنا الليميت ديال اكس طونفيغ اش 1، يعني اكس غنعوضوها بواحد واحد او كاري 1، يعني 1 او كاري 1 هي 4 ولتحت جوج او كاري هي 4. دونك كتساوي لنا 1. دونك يعني الفا 2 غتساوي لنا 1. دونك خدمنا لا ميثود الاولى صافي. حنا جبدنا الفا 2، يعني ان الفا 2 جبدناها ها هي. دونك الا بغينا الفا 2 الا بغينا الفا 4 اي الفا 4 شحال كتساوي لنا؟ ناقص 1 ها هي، لانها كتساوي ناقص 2. مزيان. الوغ باش نجبدو بقى لنا دابا مجهول واحد. شكون هو هذا المجهول واحد؟ هو الفا 1. هذا هو المجهول الواحد اللي بقى لنا صافي. غادي حيت بقى مجهول واحد نعوضو اكس بالصفر غادي نلقاوها، ولا نقدروا نديروها تيوريم 4 باش ما نطولوش. تيوريم 4 سهله. شنو كتقول لك؟ كتقول لك اف اي ان فراكسيون راسيونيل اي دوغري ستريكتومون نيجاتيف. لا دوغري ديالها ستريكتومون نيجاتيف. بحال هذه الدوغري ديالها راه ستريكتومون نيجاتيف، يعني هنايا شحال عندنا؟ هنايا 4 وهنا جوج صافي. جوج ناقص 4 يعني شحال؟ ناقص جوج، يعني ان الدورية ناقص جوج. دونك يعني ان ستريكتومون نيجاتيف. يعني الوغ فإن لا فونكسيون اللي غادي نحسبو اكس فوا اف دو اكس ا اون ليميت ادمي ا اون ليميت فيني. يعني الا حسبنا الليميت، ركز معايا عندها بان الكل، الا حسبنا الليميت ديال اكس اف دو اكس فإن غادي نلقاوها ليميت فيني ابارتيان ا اما صفر اما واحد اما 5 اما 6 اكسيتيرا. ودونك اون اش باك اون لانفيني، يعني غادي نحسبوها اون لانفيني اكس في لانفيني صافي. توجور غادي نلقاوها انها كتساوي ال. وهنايا حيت نلقاوها كتساوي ال شنو كنديرو لا ريلاسيون اونتر لو كونفيسيون دو ما كتبناهاش ديال ديكومبوزيسيون دو اليمون سامبل اي لا فونكسيون اف. يعني ديكومبوزيسيون دو اليمون سامبل هما هادو ولا فونكسيون اف. اجي نطبقوها هنا. شوف معايا مزيان باش تفهم.
شنو قالك التيوريم؟ قالت لك انه لا ليميت ديال اكس طونفيغ لانفيني ديال اكس فوا اف دو اكس اش كيساوي لنا. غنبداو بهادي غنضربوها في اكس، يعني تعطينا لا ليميت تبع معايا ديال اكس طونفيغ لانفيني ديال 4 اكس اس 4 مقسومه على اكس اس 2 ناقص 1 او كاري. مزيان. دونك هادي حيت تمشي للانفيني، دونك هنايا كنهزو اكبر اس. اكبر اس هنا هو اكس اس 4، يعني وهنا اكبر اس هو اكس اس 4، يعني غتبقى لنا 4 اكس اس 4 وهنا اكس اس 4. دونك كنختزلو بهذا وبهذا تبقى لنا 4. مزيان. كنحسبوا لا ليميت كنهزو اكبر اس للفوق واكبر اس لتحت حيت كتكون في الانفيني، يعني 4. مزيان. دونك هذا كيعني ان 4 كتساوي لنا لا ليميت ديال هادي شنو عندنا؟ تبع معايا حنا راه لقينا الفا. شنو لقينا الفا اش؟ الفا 2. الفا 2 لقيناها كتساوي شحال؟ 1. يعني الفا 2 نقدروا نعوضوها بوحدها هي 1، والفا 2 هنايا بقى لنا 1. مزيان. دونك كنحسبوا لا ليميت ديال هادي حتى هي، ها هي الليميت ديالها. غنضربوا اكس الليميت ديالها حيت اكس كيمشي للانفيني، الوغ غنديرو اكس في الفا 1 على اكس ناقص 1 ياك، زائد اكس في 1 يعني اكس على اكس ناقص 1 أس 2 زائد اكس في الفا 1 على اكس زائد 1 ناقص اكس على اكس زائد 1 او كار. مزيان. اشنو درنا دابا؟ حسبنا، لان شنو قالك انه لا ما بين اش؟ ما بين ديكومبوزيسيون الى مسامبل الى فونكسيون. حنا بدينا بالفونكسيون، ها هي اكس في الفونكسيون صافي. دابا عاوتاني اكس فاش ضربناها في الديكومبوزيسيون اليمون سامبل اللي كتبناه هو هذا. حنا ضربنا اكس، دابا نحسبوا الليميت ديال هذا ونقارنوه مع 4 راه كيساوي 4 صافي، كيساوي لنا 4 لان الليميت ديال هذا ضربناه في اكس والليميت ديال هذا كيتساويو. دونك هذه شنو كتساوي؟ الوغ هنا غادي نهزو اكبر اس هو اكس وهنا اكس، يعني تبقى لنا الفا 1 صافي، يعني نختزلو باكس واكس. مزيان. زائد هنا تعطينا اكس على اش؟ اكبر اس هنا اكس اس 2، غنختزلو باكس تعطينا 1 على اس 1 حيت غنعوضو اكس باللانفيني، 1 على اللانفيني غيمشي لنا الزيرو صافي. زائد ركز معايا هادي غتعطينا اكس على الفا 1 فوا اكس، غنختزلو باكس حنا كنهزو اكبر اس غتبقى لنا الفا 1 ناقص اكس على اكس اس 2، هادي تعطينا 1 على اكس حيت نعوضو اكس باللانفيني، الا كنحسبو لا ليميت تعطيك 1 على اكس في اللانفيني تعطيك زيرو، يعني اش بقى لنا؟ بقات لنا الفا 1 والفا 2، يعني الفا 1 زائد الفا 2، يعني الفا 1 زائد الفا 2 يعني جوج الفا 1. اش كيعني هذا؟ كيعني ان جوج الفا 1 كتساوي لنا 4. سي تري بيان. دونك هذه هي لا تكنيك اللي كنخدمو، يعني جوج الفا 1 كتساوي لنا 4، وهذا كيامبليك ان الفا 1 كتساوي لنا 4 على جوج. مزيان. الا جبنا الفا 1 سي تري بيان كنعوضوها هنايا، ها هي جوج وهنا جوج. سي تري بيان. دونك احنا خدمنا ليكزارسيس ديالنا صافي، احنا خدمنا ليكزارسيس ديالنا باستخدام لا تيوريم ديال اف امبير ولا تيوريم ديالنا. التيوريم ديالنا راه بسيطه، الا كان لا فونكسيون راسيوني لا دوغري ديالو ستريكتومون نيجاتيف، هذا كيعني انه اكس اذا ضربناه في اف دو اكس فانه كيقبل لينا هو اكس في اكس كيقبل لينا الليميت فيني صافي كيساوي لنا 4، وراه كيساوي لنا ديكومبوزيسيون لان بحال قلتي هادي ضربناها في اكس وهادشي ضربناه في اكس صافي، وحسبنا الليميت راه كنقارنوا بيناتهم 4 كتساوي لنا جوج الفا. الوغ نتمنى انكم فهمتوا هاد البارتي هادي. سي تري بيان. دونك صافي هادشي اللي كاين في الكور. كاينه لا تيوريم اخرى هادي كنخدموها حيت كيكون عندنا سور سي بزاف صافي، سور سي. نحاول انني نعطي شي اكزومبل بسيط بالنسبه للتيوريم الاخرى. تيوريم 5 راه الفكره بحالها. بالنسبه للتيوريم 5 الفكره ديالها راه بحال التيوريم 3، يعني هذه تلخص لينا. غادي يكون عندنا اكزومبل 4 د المجاهيل، غادي يوليو عندنا جوج مجاهيل. اش كتقولك هاد التيوريم؟ كتقولك ان اف كتساوي لا كونجيغي ديال اف بريم. يعني كيفاش؟ يعني اكزومبل نقولوا انك تستي في جميع المراحل ولقيتي ان اف كتكتب على هذا الشكل الديكومبوزيسيون ديالو. المهم انك انت باغي تلقى ا، هما لي كونفيسيون اللي بغيت تلقى، يعني اكس ناقص اكسبونونسي نسميوها اي بي سور 4 ياك، زائد بي مقسومه على اكس ناقص اكسبونونسي ناقص
اي بي سور 4 زائد سي مقسومة على اكس زائد اكسبونونسيال اي بي سور 4. دونك نمحيو هنا زائد دي مقسومة على اكس ناقص زائد اكسبونونسيال اي بي سور 4. مزيان. الهدف ديالنا هو شكون؟ هو نلقاو ا و بي و سي و دي. هاد لا تيوريم 5 غادي يتبسط لينا بلاصه ما نلقاو ا و بي و سي غادي نقلبو غير ا و بي سي سامبلوم. الوغ تبع معايا اشنو كتقولك هنايا؟ كتقولك لا تيوريم ان اف كتساوي لنا اف بريم اف كونجيغي دو اف بار. مزيان. اف بار شكون هي اف بار؟ يعني اف يعني بار دو ا مقسومه على اش اكس هي اكس ناقص الا درنا البار ديالها تولي ناقص اي دو 4 الا درنا لان هادي اي بار كتولي بحال هي اي الا درنا بريم يعني كتساوي لنا ناقص اي يعني الاشاره كتبدل صافي يعني اكس بلس اي زائد هادشي راه شرحناه بلس اي ايكغيك الا درنا لو يعني كيساوي لنا اكس موان اي ايكغيك يعني اللي كاين فيها اي كتولي الكونجيغي سي سامبلومون شحال قريناه في النومبر كومبلكس لا ميم شوز لتحت الفوق حتى هو نديرو لا ميم شوز اكس ناقص ناقص اي بي سور 4 يعني غادي يولي لنا شنو زائد مزيان العكس ديال زائد سي عامل على اكس زائد غادي يولي هنا ناقص اي بي سور 4 مزيان. الوغ نكملو زائد دي عامل مقسومة على اكس زائد اكسبونونسيال ناقص اي بي سور 4 شنو تولي لنا زائد لان حنا نديرو بريم بريم صافي لان اف كتساوي ا على بي اكزومبل فإن اف بار فإن كتساوي ا بار على بي بار صافي مزيان داكشي درنا هادي بار على هادي بار هادي بار على بار فيما شفنا اي كيولي قدامها الناقص سي سامبلوم صافي. الوغ شوف معايا دونك انا غادي نخدم شوف معايا شنو كنلاحظوا هنايا كنلاحظوا ان دي شنو كتساوي لنا سي صافي لا كونجيغي ديال سي علاش شوف معايا ها هي دي شنو تحتها اكس زائد اكسبونسيال ناقص اي بي سور 4 يعني دي راه كتساوي لنا الكونجيغي ديال سي بريم ها هي سي بار عفوا كتساوي لا ميم شوز حتى اكس زائد اكسبونسيال اي بي سور 4 بي سور 4 يعني ان سي بار كتساوي لنا دي مزيان اي اشنو عندنا ان بي كتساوي لنا ا يعني لا كونجيغي دو ا مزيان ها انت بي اشنو عندها اكس ناقص اكسبونسيال ناقص اي بي سور 4 راه كتساوي لنا ا بار ها هي اكس ناقص اكسبونسيال ناقص اي بي سور 4 مزيان. دونك هاد لا فونكسيون هادي نقدروا اننا نخدموها هي ترجع بحال هكا اف كتساوي لنا ا على اكس ناقص اكسبونسيال اي بي سور 4 ياك زائد بلاصه بي غادي نروبلاسيها ب ا بريم ها هي ا بار عفوا يعني لا كونجيغي دو ا صافي اكس ناقص اكسبونسيال ناقص اي بريم دو 4 دونك كما كتلاحظ انه الا لقيت ا صافي راه اوتوماتيكمون راه لا كونجيغي ديالو غادي نلقاه شي سامبلومون صافي يعني انني بلاصه جوج مجاهيل حنا لقينا مجهول واحد لا ميم شوز زائد سي مقسومه على اكس زائد اكسبونونسيال اي بي على 4 زائد بلاصه دي غادي نروبلاسيها فين راها بسي بريم ها هي سي بريم مقسومه على اكس زائد اكسبونونسيال موان بي سور 4 دونك الهدف ديال هادي هو انه بلاصه سي بريم بلاصه ربعه المجاهيل حنا غادي نلقاو غير ا اي سي الا لقينا ا و سي اوتوماتيكمون غادي نلقاو ا لو كونجيغي دو ا اي لا كونجيغي دو سي صافي. الوغ هادي فيما يخص لا تيوريم 5. الوغ حاولوا انكم تخدموا لي زيكزيرسيس بزاف باش انه تضبطوا هاد لي تيوريم مزيان صافي. راه كاين مازال تيوريم اخرين كاينه باستخدام لا ديفيزيون اوكليديان كرواسونت وباستخدام لا ديفيزيون اوكليديان ديكرواسونت كاين لا ميثود ديال شونجمون دو فاريابل عاد كنديروا هاد ديفيزيون اوكليديان اكسيتيرا صافي. دونك نتايا غير ضبط لي بعض لي تيوريم اللي غادي يسهلوا عليك لي زيكزيرسيس. الوغ حاولوا انكم تخدموا لي زيكزيرسيس بزاف باش انكم تضبطوا المسائل ديالكم
بالنسبه للناس اللي مشاكل معاهم في العرض، راه غادي نخدموا لي زيكزارسيس بجميع لي تيوريم بجميع لي ميثود اللي كاينين. الوغ نتمنىكم حظ موفق في الدراسه ديالكم، نتلاقاو في اكزارسيس جديد ان شاء الله. نتلاقاو في الكور جديد ان شاء الله بالنسبه للالجبر.